السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رجعت لكم بواحد الفيديو جديدة في قناة أتهبة. كما كتعرفوا القناة تاعي كندير فيها فيديوهات تعليمية، فيديوهات تحفيزية، فيديوهات اللي كتكون مفصلة ومدققة بالنسبة للناس اللي كيكونوا في المستويات الإجهادية، وحتى الناس اللي كيكونوا في المستويات غير الإجهادية كيكونوا لهم معلومات مهمة في هذا القناة. دونك اللي باغي هاد لو تيب ديال الفيديوهات في هذه اللحظة خاصة في هذه الفترة هذه يدير سبسكرايب وجيم للفيديو ويكتب اي حاجه في الكومنت، اي طلب ديروا فيديوهات ان شاء الله. فيديوهات اللي تكون طبعا مفصله واللي كتكون عند طلب المتتبعين. في هذا الفيديو ان شاء الله غنتكلم على الاشياء والاخطاء اللي كيديروها التلاميذ النهار الجهوي، والنهار اللي هاد الاخطاء ممكن انهم يبانوا لكم في هذه اللحظه هذه قبل من الجهوي يبانوا لكم باللي راه الاخطاء ما خصهاش تدار، ولكن النهار الجهوي مع شويه تاع الستريس وشويه تاع التدربه ممكن انها تكون كتدار. اذا اول حاجه كيديروها هي انهم كينساو الكونفوكاسيون اولا الاستدعاء. كينساوه الكونفوكاسيون، راه كتخدموا المدرسه وكديوها لمقاطعه كتجهزوها، خصكم ضروري تديوها معاكم. ثاني خصكم ضروري تديو معكم لاكارت ناسيونال. لاكارت ناسيونال كما قلت لكم في الفيديو السابق راه كدار من 15 عام جو بونس اولا كاع 16 عام. اذا ما كانش عندكم لاكارت ناسيونال راه غادي تاخذوا بطاقه مدرسيه من المؤسسه تاعكم، وهي باش غادي تدخلوا المدرسه اللي غتمشيو دوزو فيها الجهوي. ثاني واحد الحاجه هي ان كاينين الناس اللي ما كيلقاوش المركوب نهار الجهوي. علاش؟ تاني حيتاش ما كيكونوش واخدين الاحتياط من قبل. راه الجهوي خصكم تكونوا ضاربين ليه الحساب شحال هذه من شهر قبل اولا شهر ونص اولا حتى شهرين. قولوا لوالديكم بلي هذا النهار مثلا نهار 7 و 8 غادي يكون عندي فيه الجهوي، حاولوا انكم تفرغوا، حاولوا انكم تلقاو لي شي واحد يديني، واخا يكون خالكم اولا شي واحد من العائله متفرغ يديكم ويجيكم نهار الجهوي. ثاني من الاخطاء اللي كيداروا هو ان التلاميذ ما كيمشيوش بكري للجهوي. عندكم الامتحان مع 8 سيروا مع 7:30. الاشياء الثانيه اللي ما خصهاش دار هي ان الانسان كيتخلع وكيقول بلي غادي يكون عليا كلشي، هادشي راه ما منه حتى شي حاجه، ما غتنساو حتى شي حاجه. كونوا متاكدين ثقوا بيا الامتحان غيدوز على احسن ما يرام، وحتى حاجه ما غتنسى لكم. راه عام وانتم كتحضروا 10 شهور تقريبا وانتم نفس المعلومات كتعاودوهم، راه ما عندكم باقي فيه تلفوا. هادوك هذا مع الناس اللي ضابطين دوراتهم طبعا. الحاجه اللي ما خصهاش ثاني دير هي ان الناس كيقولوا غندير كيقولوا ليها غادي نقلع الدرس اللي غيطيح. داكشي راه ما كاينش، غيتحط لك شويه من كل درس. الا كاش كاع غيتحطوا لك اغلبيه الدروس، الاغلبيه الصحيحه تاع الدروس غادي يتحطوا لك في الجهوي. ثاني كاين اللي كينسى الستيلوات تاعو. الستيلوات ما تديوش ستيلو واحد، خصوصا ستيلو زرق ديو معاكم 2 حتى 3. الحاجه الاساسيه الله يحفظكم بالوالدين ما تنساوش بلونكو اولا المبيض، ما تنساوش. عرفتي ديروا المستحيل وديو معاكم بلونكو نهار الجهوي. ما تنساوش راه التلاميذ كيوقفوا عليه، حتى دوك التلاميذ ما مولفينش كيستعملوه تيوقفوا عليه. راه غير دير غير مثلا تزهق لك يدك ودير شي خط بحال هكا ويخسر لك الورقه تاع تبغي تمسحو وما تلقاش، يلاه انت غتبقى تسول. كاينين الاساتذه اللي غيشدوا معاك العفاس ما يبغوش يعطيو ليك. كاين ثاني التلاميذ اللي كيتضايقوا من الاخرين وما تيسولوهم. مثلا شي واحد من غامس في الورقه جالس كيكتب على خاطرو، شي واحد اخر تيسولو على بلوك ولا جمله. اذا من الاحسن انكم ديروا معاكم وتهنيو الوقت، ديروا معاكم بلوك تاعكم. ثاني الحاجه الثانيه هي انكم ما تنساوش الله يخليكم نظاركم اللي تيلبس النظار او اللي عنده مثلا تقطيع العينين او اللي عنده شي مشكل في العينين يديها لحد اللي كيضروا راسو، يدي معاه يشربوا كاع الدار، يشرب داك الدريبران او يشرب الكينه تاع الراس دواء الراس. اللي مثلا عنده لازم يدي معاه الرشاش كيما كنقولوا فونتولين تاعو. كل واحد وشنو هو المشكل عنده، المشكل الصحي. اذا نتوما ديو الحلول تاعكم. الحاجه الاخرى هي ان التلاميذ كاين اللي كيدي معاه الكتوبه والدفاتر وداكشي اللي هو الخاصات. الله يخليكم داكشي خليوه في الدار في هاد المرحله تاعتو. مديو معكم الا ستيلوات، حتى المقله ما تديوهاش. ديو معكم بركار، منقاله، ميزوات، اولا كتقولوا لهم منقاله كتقولوا لهم مثلثات، مسطره، نصف دائره، وداك اش كيقولوا لها باقي كالكولاتريس. الاله الحاسبه خصكم تديوها غير مبرمجه، ماشي ديك اللي فيها ليكرون بحال دوك لي زيكرون اللي كيكونوا عندنا في البورطابل كيكونوا ايما تاكتيل. كاينين دي كالكولاتريس صراحه متقدمين، هذوك ما بغيتهمش راه ما يقبلوش ليكم. ديو معكم دي كالكولاتريس اللي بساط تخدموا بهم. مثلا ملي كيكون عندكم واحد المبيان قطاعي كيخصكم انكم ديروا ليه الحساب باش انكم تحولوا المعطيات للزوايا.
اذا خصكم كالكولاتريس. بيان سور البنات اللي كيطلقوا شعرهم ديو معكم لي زيلاستيك ولا الفلايل باش انكم تجمعوا شعركم، ديو معكم الماء، ضروري ديو معكم الماء اللي كيطيح ليه السكر يدي مع الشوكولات ويدي معاه سميتو الزبيب والتمر ويحطو كاع قدامه في الطبله، غير يطلب الاذن من الاساتذه وما كاين حتى شي مشكل، ما كاين لا يهضر معاكم. تاني اشنو خصكم تردوا ليه البال هو ان اللي ما كتعجبوش مثلا شي ريحه ما يديرهاش مع الجهوي راه تقلب ليك راسك. اللي كتكون عنده حساسيه من الشراجم يحاول يقول للاساتذه عافاك ما تشرجم منها انا عندي حساسيه. ملي ما تسكتوش على حقكم، على حقكم انكم تدوزوا الامتحان في مواصفات مزيانه. ثاني من الاخطاء اللي كيديروا التلاميذ هي انهم كيديروا التليفون في الكرطه واخا تيطفيوه راه كتجي لجنه. ما تخيلوش شنو هما الاشياء اللي ممكن انكم تعرضوا ليها وتخليكم انكم تحرموا من انكم تدوزوا الامتحان. من بيناتهم هو انكم تديروا التليفون، ما تعطيوش الاساتذه. الا ديروا التليفون عطيوه لوالديكم قبل ما تدخلوا. خليوه المهم ما تديوش معاكم، ما تدخلوش المدرسه راه مكتوبه لافيتا كبيره باينه كيقولوا فيها بلي التليفون ممنوع انكم تدخلوا اي حاجه الكترونيك. ابل واتش ديك الساعه الالكترونيه ما تدخلوهاش. اي حاجه الكترونيه ممكن انها تكون محط تاع الشك او تكون من الشبهات، خليو داك الشيء في داركم. عطوا الله الوقت اللي تخدموا فيه في التليفون، ولكن الله يخليكم النهار تاع الجهوي بعدوا على التليفون ولا اي حاجه الكترونيه ما تجيبوهاش معكم المدرسه. ثانيا الاشياء اللي كتبيرتوربي الاساتذه هي ان الانسان يبقى يشوف لي من غير فوق وتحت. لا الله يخليكم نتوما من المفروض انكم تكونوا مركزين في ورقاتكم. الا مثلا عييتوا مثلا خدمتوا حيت الله يحسن العوان كتخدموا وانتم مركزين كاع التركيز اللي فيكم، اي قطره تاع التركيز فيكم راكم كتحطوها نهار الامتحان في ديك الورقه. اذا نتوما مثلا غادي تخدموا 30 دقيقه غادي تهزوا عينيكم واحد الدقيقه غادي تشوفوا مثلا اذا كان عندكم الشرجم. انا كنت شرجم حدايا كنت كنشوف واحد شويه الشرجم غير كيفتح لي عيني وكان واحد من دقيقه راه الوقت بغيا تيدوز فريمون بغيا تيدوز. دونك نتوما غير ترفعوا عينيكم غير يرتاحوا لكم عينيكم ورجعوا شوفوا في الورقه. ما تشوفوش في الاساتذه، ما تشوفوا في التلاميذ. الاساتذه الا جاو حداكم ما تستريسوش. كاين الاساتذه اللي تيجيو كاين التلاميذ اللي تيجيو فيهم الاساتذه كيبداو يتعادوا كيقولوا اش بغاو عندنا. راه الاساتذه راه هذيك هي خدمتهم، كيجيو عندكم كيشوفوا ورقكم كيطلعوا على كيطلعوا مثلا على الوسخ تاعكم على الكونفوكاسيون كيهزوا ورقكم. ممكن انهم يهزوا لكم الوسخ يشوفوا. دونك نتوما ما تستريسوش اي حاجه ما ترفعوا فيهم كاع عينيكم. احترموا الهويه ولكن ديوها في ورقتكم هي الاساس. ما الاساتذه تيمشيو وتيجيو. ثاني حاجه ممكن انها تبرز الاساتذه هي اذا مثلا كنتو كديروا دوك الاصوات ناريه. هذا الله علاش كاين شي كلام الله يهديهم كيبقاو يديروا بستيلو بحال هكا، يضلوا دايرين بستيلو بحال هكا، اولا يبقاو يديروا دوك الاصوات بالحلق تاعهم اولا بالفم تاعهم اولا مثلا يلا يبان لهم الفرن ينقيهم. الله يهديكم راه ديك الوقيته راه الامتحان. انا غير كنقول لكم الا حيتاش سبحان الله العظيم كاينين تلاميذ اللي كيخرجوا الطاقه السلبيه اللي فيهم بهاد الاصوات اللي كتكون مزعجه للناس اخرين. مثلا كاين اللي كيطرق يديه بحال هكا، كاين اللي كيبقى يضرب بالستيلو، كاين اللي كيبقى يدير. انا نوريكم كي كيدير معرفتش يكون عندي ستيلو بحال المهم هكا بحال هكا يضل كيدير الاصوات بحال هكا بالستيلو. راه حتى هادشي كيديرونجي التلاميذ اللي حداكم. خصكم تحترموا ريوسكم وتحترموا الناس اللي معاكم. راه ماشي بوحدكم اللي كدوزوا الامتحان، راه معاكم مجموعه تاع التلاميذ. اذا اللي تيفرغ الطاقه تاعو بهذه الطريقه كنصحكم الله يخليكم حاولوا انكم ديروا مثلا شي حركه. مثلا شي حركه ما عرفت مثلا ديو معكم خاتم تبقاو تدوروا في الخاتم. شوفوا شي حاجه اللي تحيدوا بها الطاقه اللي عندكم السلبيه ولكن او ميم طون ما تكونش كدير حتى شي صوت نهائيا. الحاجه اللي كيرتكبوها بزاف تاع التلاميذ هي انهم كيجيو مأنتكين نهار الامتحان، كيجيو لابسين مزيان. ولا كاين البنات اللي ممكن انهم يلبسوا الطالون ويلبسوا كسيبه ولا جلابه. الله يهديكم راه هذاك نهار الامتحان شتي واخا تجي بيجاما وتكون مرتاح فيها حيت ديك ما انك تلبس الجاكيطه سخونه عليك اولا شي حاجه بارده عليك. جيو
بول. البنات المحجبات يجيو بشي حاجه بسيطه، شي تريكو طويل مرتاحين فيه، مع شي سروال يكون مرتاحين فيه فريمون طويل، شي سبردينه. الدراري يلبسوا شي حاجه مرتاحين فيها 100%. ما تحاولوش انكم تلبسوا شي حاجه هاي كلاس داك النهار، راه ماشي حفله ماشي عيد. الحفله كتكون ان شاء الله الى خرجوا النتائج ولا كنتو جايبين النقط اللي منتظرينها. اما نهار الجهوي عرفتي الا بغيتو تعبروا لبسوا بيجامه وسيروا. ما تلبسوش شي حاجه فيها الكتابات، شي حاجه ممكن انها تكون فيها الشبهات. لبسوا شي حاجه بسيطه الله يخليكم. الزيف يكون مثلا بالنسبه للمحجبات يكون مقاد مطلق، ما يكونش خانقكم، يكون مريح. بالنسبه للدراري ما تلبسوش السماطي اللي يقدروا يكونوا مزيرين عليكم بزاف، اولا شي حاجه تكون مدروجياكم، اولا مثلا كاين اللي كتكون عنده مثلا حساسيه من شي ثوب. بعدوا هذوك الاثواب داك النهار، لبسوا شي حاجه تكون بسيطه. بالنسبه للبنات اللي كيلبسوا لي با داكشي راه فريمون كيعيشوا نهار الامتحان، لبسوا شي حاجه بسيطه وصافي. من الاخطاء اللي كيديروا الكامل هي هذه غادي تكون خاصه بالبنات، واللي هي المكياج. الله يخليكم البنات اللي كيديروا الماسكارا اولا شي حاجه في عينيهم، الا مشات طاحت لكم شي رمش في عينيكم اولا شي حاجه في عينيكم غادي تشوفوا المعاناه. حيدوا المكياج في داك النهار. ما تحاولوا ديروا حتى شي حاجه خصوصا حدا عينيكم، حيت فريمون اذا مشات طاحت لكم شي حاجه في عينيكم راه غادي تعذبوا مزيان مع الامتحان. اذا خليو المكياج قبل الامتحان اولا بعد الامتحان، مع الامتحان باردون بعدوا عليكم، نساو عليكم المكياج. والخطا الاساسي اللي كيديروا التلاميذ هو انهم تينساو معاهم الساعه اليدويه. هي من الاشياء اللي خصها تكون معكم نهار الجهوي، خصوصا اذا كان بامكانكم انكم تشريو الساعه اللي فيها الكرونومتر او داك العداد اللي كيبين لكم شحال بقى لكم تقريبا في الساعه. كاينين بزاف في ديكاتلون، ممكن انكم تاخذوه بثمن واخا انه كاينين التلاميذ اللي هيجوا صعيب انهم مثلا يشريو ساعات بحال هكا، راه كيديروا 100 ولا كاينين 100 لتحت، ما عرفتش شحال كيديروا بالضبط، المهم اقل من 100 درهم. راه ممكن انكم تاخذوهم ديكاتلون وتضربوا عندكم شحال من سنه، هادوك مزيان نديو معاكم. ثاني الخطا اللي تيديروا التلاميذ هو انهم تيديو معاهم السيروات اللي كيرولوا الورقه. هاد السيروات اللي كيرولوا الورقه كيكونوا عاده من نوع جل بن هما دوك الستيلوات اللي كيكون المداد فيهم مطلوق، ماشي بحال ستيلو بيك او دوك الستيلوات اللي كيكونوا فيهم داك الراس اللي تيدور. هادو الستيلوات دايرين بحال لا بلوم ولا بحال ديك القلم تاع الريشه، كيطلق بزاف المداد كيطلق اكثر من القياس، كتبقى الورقه مرونه. ديروا معكم الله يخليكم دوك الستيلوات اللي يكونوا بيك، خصوصا اذا كنتو كترتاحوا ليهم. ما ديوش معكم دوك، خصوصا كاين واحد نوع دوك الستيلوات تاع البريون، هادوك ما تديوش معاكم، غتيروا من الورقه. ديو معاكم مسطره حيت غتبغيو تسطروا على العناوين، تسطروا على الاشياء المهمه. اذا هادو هما الاخطاء اللي ممكن انكم تطيحوا فيهم نهار الجهوي واللي ما كنتمناش انكم ديروهم. كنصحكم انكم تسمعوا هذا الفيديو بليتو مزيان وتقيلوا، ما فيها حتى شي غير هزيتو ورقه وستيلو وكيتو دوك النصائح اللي كنقول لكم. قبل ما نختتم، ما تحاولوش ديو معكم اوراق اضافيه، كلشي غيجيكم من اليوم. ديو معكم الكونفوكاسيون ولا كارت مدرسيه، داكشي اللي بقى كلشي من عندهم هنايا. اذا هذه هي الفيديو تاعي. اخر حاجه بغيت نقول لكم، ما كنتذكرش واش قلتها ولا لا، هي انكم ديروا معكم قاعه الماء. الله يخليكم ديروا معكم قاعه الماء، راه ضروريه بزاف. كتشحفوا نتوما كدوزوا الامتحان، كتبغيو شي حاجه تكون منعشه شويه، ديروا معكم قاعه الماء. ما ديروش معكم شي حاجه غازيه كضرب في الكرش، نتوما خذوا شي حاجه بسيطه اللي هي الماء طبعا. وغدوزو الامتحان كله مزيان، امتحان بسيط بحال الامتحان اللي كدوزو في القسم، غير هو كتكون الاجواء جيده، اجواء مناسبه للامتحانات، كيكون كلشي مركز في الورقه تاعو. اذا قدر الله مثلا طرا شي جار في وسط القسم، ما تعرفوا راه بزاف المرات كيوقعوا شجارات من الاساتذه والتلاميذ اولا التلاميذ بيناتهم اولا اللجنه كتدخل، نتوما ديوها في ورقتكم، ما تبقاوش تشوفوا في اللجنه اولا تشوفوا شكون دخل شكون خرج.
اولا مثلا تشوفوا في الاساتذه هما تيدوا في المعكان عينيكم عورتكم. راه الا مثلا طرا شي شجره في القسم راه ماشي غادي يهزوا لكم ورقكم ويقولوا لكم اوليداتي غنعاودوا لكم الامتحان ونرجعوا بشي وقيته اخرى. لا، راه صافي داكشي اللي داك الوقت اللي ضاع عليك وانت كتشوف اشنو واقع راه ضاع، راه ما عندك فين ترجعو. ديك الورقه هي اللي غادي تمشي، راه ما يعطوكش شي فرصه اخرى. دونك المشكل كيبقى منحصر في ديك الفئه اللي من الاطراف اللي كتكون طبعا من الاطراف تاع المشكل. داكشي اللي بقى دوك الناس اللي بقاو خصهم يديوه في الورقه تاعتهم، خليو التبريد هذاك ما عنده ما يفيدكم، ديوها في الورقه تاعتكم ويكون خير باذن الله. الله يوفقكم جميعا. اللي عجبتو لا فيديو طبعا يدير جيم وسبسكرايب. الا مثلا ما عجبتكمش لا فيديو ديروا حتى ديسلايك باش اني غير نعرف واش الفيديوهات تاعي كيناسبكم او لا. اللي كان عنده شي اقتراح او شي ملاحظه او اي كومونتير يكتبوا لتحت. انا ان شاء الله كنقرا لي كومونتير وكنحاول انني ندير فيديوهات عليهم بالضبط. اذا نتمنى انكم تكون عجبتكم لا فيديو، وشكرا جزيلا على الصبر تاعكم وعلى الاستماع تاعكم.